السلام عليكم، مرحبا بكم في كوزينة ليلى. اليوم غنتقاسم معكم هاد الحريشات حلوين ديال الفرن، حريشات بحال اللي كناخذوا من المحلبات تماما، وواحد المذاق زوين بزاف مختلف شوية على هادوك اللي كناخذوا المعتادين. وكيجيو هكا مشقين من الفوق، كيجيو محمرين واحد اللون زوين فيهم ذهبي، وساهلين الخدمة ديالهم، والمقادير بساط بلا زبدة بلا بيض بلا حتى شي حاجة. والمهم غندوزو مباشرة للمقادير. هنا عندي نص كيلو ديال السميده رقيقه اللي كنديرو بها بغرير والحرشه، 3 الكيسان وكاس ما عامرش عطاتني ديال بالعبار، كاس ديال الطحين force ما عامرش ما يعادل 120 غرام، شوية الملحة، كاس ما عامرش ديال السكر سنيده 120 غرام، اللي بغى يزيد يزيد. هنا معلقه صغيرة وكنأكد عليها 4 غرام ما تفوتوهاش، واحد معلقه كبيرة ديال les graines de pavot، هذه اختيارية اللي بغى يديرها، جوج خمارات وزن 7 غرام الوحدة ما يعادل 14 غرام، سكر vanillé، واحد معلقه كبيرة ديال العسل حتى هي اختيارية، ولكن راه هي اللي كتعطينا هذيك الحموريه اللي كتجي في هاد سميتهم الحريشات. قشرة حامضه محكوكه، الزيت 80 مليلتر تقريبا نص كاس وافي شوية صافي. وكنرمل كلشي هادشي مزيان كنرملو. هنا غنحيد la spatule، هنا راه ضروري من اليد في هاد المرحلة باش الحبيبات كاملين يتلبسوا ليا بالزيت، حتى شي حبيبه ما تبقى ما فيهاش صافي. هنا الماء راه غنعبر، راه هي 200 مليلتر ديال الماء كاس، و200 مليلتر الحليب. الحليب راه هو اللي كيعطينا ديك الطراوه وكيزيد يدسمهم لينا شوية. هذا حليب كامل الدسم entier، اللي ما بغاش يدير الحليب يدير الماء صافي. هنا غنخلط، وهنا اللي ما بغاش يدير عاوتاني الحامض ممكن لكم ديروا النافع، ممكن ديروا هذاك ال sachet ديال مزهر. المهم كل واحد والنكهه اللي كيبغي، الليمون، قشور الليمون. المهم انا هادو جاو زوين هاد المذاق فيهم وكيتكالوا صراحة ما كيشيطوش. هنا زدت جوج معالق ديال عصير الحامض صافي، وغنغطي عليهم ونخليهم يختمروا. au même temps كتشرب لينا هذيك السميده مزيان كتشرب. هنا غير من باطراف الاصابع كنهزو، انا راه درتهم حجم كبير. وهنا خديت خدو السميده غليظة زدت فيها هذاك les graines de pavot. هنا اللي ما بغاش يدير les graines de pavot يدير الكوك، يخلي غير السميده بوحدها، ولا يزيد معاهم سكر سنيده، ولا يزيد ال vanillé. المهم كل واحد شنو كيبغي. انا عجبوني باش j'ai fait rappel بانهم فيهم ال pavot صافي. والطريقة راه كندير يديا بالماء وكنهز كنكورهم مزيان وكنديرهم في السميده وكنخبطها في الطاوه، كنهزها وكنخبطها باش كتجي en même temps مشقة وكتجي عندها la forme كتكون unie، ما كتكون لا عوجه لا حتى شي حاجة صافي. والفران راه غيكون سخون، غندخلهم للفران سخون حتى كيتشقوا لينا مزيان، وكنقص عليهم العافية وكنخليهم يطيبوا حتى كيتحمروا مزيان الحريشات ديالنا وكياخذوا داك اللون الذهبي. هانتوما غتشوفوا كيفاش غيجيو صافي. كنطفي عليهم. انا منين غيطيبوا هانتوما شوفوا الحريشات ديالي كيفاش جاو، راه كيجيو مشقين. وهنا السميده انا راه هذه بيضة، هذه اللي درت عطاتهم هاد اللون بيض من الفوق، ما كانتش عندي السميده صفراء غليظة صافي. وكنطفي عليهم ونخليهم يبردوا. هانتوما راه كيجيو زوينين وكيجي فيهم دوك الحبيبات كيعطيو واحد le crunchy فيهم، وبالصحه والراحة كيستاهلوا التجربة. وشكرا على المشاهدة.